من أكثر المشاكل التي تعاني منها المرضع هي تشقق الحلمات، فما هي أسبابها وكيف تتخلص منها؟ هذا ما سنراه في هذا الفيديو. عندما تكون طريقة الرضاعة الطبيعية صحيحة، ليس هنالك مجال لتكون التشققات، ولكن يمكن لعدة أشياء أن تتسبب في ظهورها. نذكر منها: أولاً، عدم إعطاء الثدي للصغير بالطريقة الصحيحة. لنتصور أن هذا الجزء هو الحلمة، والقطعة الصفراء هي الهالة، وأن الطفل يضع فقط الحلمة في فمه، فهذا لا يتسبب فقط بالألم، بل أيضا يتسبب في تحجر الثدي، إذ أنه لن يمتص بالطريقة الصحيحة، أي لن يتحصل على كمية جيدة من الحليب. إذا قام بذلك فلا تسحب الحلمة من فمه، فهو لن يتركها، بل بالعكس سوف يغلق فمه أكثر محاولا الحفاظ عليها، مما سيؤلمك أكثر ويزيد من نسبة تكون التشققات. الطرق التي تجعله يفتح فمه هي: إما بوضع الإبهام في ذقنه والدفع نحو الأسفل، ولا تقلقي فهذا لن يؤلمه، أو تضعي إصبعك على طرف الفم بين اللثتان، مما يجعله يفتح فمه ويترك الحلمة. لجعل طفلك يفتح فمه واسعا ويأخذ الثدي بالطريقة الصحيحة، يجب عليك وضع الحلمة على طرف الأنف، حينها سيفتح فمه واسعا. اغتنمي الفرصة، وضعي الحلمة وجزءا من الهالة داخله. السبب الثاني لظهور التشققات هو التنظيف المبالغ فيه للثدي. إن الثدي يحتوي على حبيبات صغيرة على الهالة المحيطة بالحلمة، وتسمى درنات مونتوموغري، ودورها هو إفراز مادة دهنية تحافظ على رطوبة الجلد ومقاومة الالتهابات التي من الممكن أن تنتقل إلى الثدي. وبغسل الثدي دائما سوف نحذف هذه المادة، مما يجعل الحلمة والثدي أكثر حساسية. ثالثا، الطفل يعاني من مشكلة ما، إما من اللسان المربوط القصير، أو لا يستطيع فتح فكه جيدا، أو يعاني من تشنج العنق، مما يجعل الرضاعة شبه مستحيلة له ومؤلمة كثيرا لك. وفي هذه الحالة وحده الطبيب القادر على إصلاح الأمر. رابعا، استعمال شفاط مؤلم وغير مناسب للثدي، مما يستوجب تغييره فورا، أو استعمال حلمات من السيليكون لا تتناسب مع حجم الحلمة، ولذلك قبل شرائها يجب أن تقيسي قطر الهالة وليس الحلمة. عندما تكون لديك تشققات غير مصابة بالتعفن، يجب عليك أن تعالجيها عن طريق الترطيب، أي تجنبي ترك الصدر عاريا بعد الرضاعة، فالذي يحصل حينها هو أن الجرح سوف يتحول إلى قشرة جافة، وهذه القشرة سوف يقوم الصغير باقتلاعها أثناء الرضاعة، أي يقوم بحفر الجرح من جديد. استعمال أي نوع كريم من اللانونين. هذا الكريم يحتوي على دهون طبيعية غير مضرة بالطفل. نضع كمية قليلة على إصبعينا، ندلكها جيدا، ثم نضعها على الجرح. دور اللانونين هو صنع طبقة وقية بين الجرح والهواء كي لا يجف. في الطريقة الثانية للترطيب سوف نحتاج إلى البلاستيك الغذائي، إلى كمادات معقمة، وإلى حليبك، فهو فعال جدا لشفاء الجروح. يجب على الكمادات أن لا تكون من القطن، بل من القماش الناعم جدا، تفاديا لالتصاقها بالجرح. تضعين القليل من حليبك على الكمادات، ثم تضعينها على الثدي وتغلفيها بالبلاستيك الغذائي للحفاظ على مستوى الرطوبة، ونقوم بتغييرها باستمرار، أي كلما جف الحليب من الكمادات. المهم هو المحافظة على مستوى الرطوبة على الثدي. في فترة الرضاعة الطبيعية وخاصة في الفترة الأولى تصبح الحلمة حساسة جدا، وخاصة عند احتكاكها بالثياب، لذلك أنصحك اقتناء صدفات الرضاعة واستعمالها، هي تلعب دور الحاجز بين الثياب والحلمات. أيضا استعملي ضمادات الرضاعة، فهي تمتص الحليب المتدفق من الثدي وتمنع تبلل الثياب.
لمعالجة التشققات إذن يجب عليك أولا اكتشاف المشكلة التي تتسبب في ظهورها ثم معالجتها باستعمال الترطيب. ولكن إذا كانت لديك تشققات مصحوبة بتعفن أي تفرز مادة صفراء فلا تستعملي هذه الطرق. يجب عليك أن تذهبي للطبيب ليقوم بإعطائك مضادا حيويا. كانت هذه أهم النصائح لمعالجة التشققات. لا تترددوا في ترك أسئلتكم وتعليقكم والاشتراك لدعم القناة.